السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من قناة ميتريس سمية. كما شفتوا في المينياتور وفي العنوان، اليوم الموضوع ديالنا هو كومون رومبليغ ان كايي جورنال. بالنسبه لي انا كناخذ هذا الكاي جورنال من المكتبه، كيكون واجد وجاهز، يعني تري براتيك. حتى الثمن ديالو ما غاليش، كيدير 29 درهم فاصلة 80، يعني في المتناول ديال الجميع، وكيهنيك من بزاف د الحوايج، من التسطار ومن هذا. واخا تيكونوا بارفوا دي كاي جورنال كيكونوا بيرسوناليزي في ليكول، انا جو بريفير هذا كيجيني ساهل. المهم هنا ملي كنحلوه كنلقاو هنا دي رونسينيومون كونسيرنون الاستاذ، وعندنا ان امبلوا دو طون. لومبلوا دو طون هنا ما تنعمروش، حيت كنصايب واحد ديالي، كنصاوب واحد خاص بيا كنطراسيه لراسي. هنايا لي كونجي ديال البروفيسور و لي روتار جو بونس، و لي باردون لي ابسونس. هنايا الجهه الاخرى عندنا لو طابلو دو سكولاريتي، حتى هنا ما تنعمروش، هنا كنصاوب ديالي بوحدي. هادو من الوثائق اللي خصهم يكونوا ضروريين عند الاستاذ: لو طابلو دو سكولاريتي، لائحه العطل، ريبارتيسيون. هادو كلهم انا كنديرهم بوحدهم، كنعزلهم في واحد البورتفوليو، يعني ما كنعمرهمش هنايا نهائيا. هذا كنخليه تو سامبلومون باش نعمر فيه لي زاكتيفيتي افير. هذا ان troisième طابلو دو سكولاريتي. وهنا هذا ديجا ان كاي جورنال اللي كان عندي قديم معمراه، مزوقه بستيلوات خضر احمر زرق باش يعطي واحد الشكل زوين. ندوزو ان شاء الله باش نشوفوا مع بعضياتنا كيفاش غادي نعمروا ان كايي جورنال. تو دابور غادي لا بروميير سيمين، يعني السيمانه الاولى ديال الدروس. كيف ما كتعرفوا، بدا كنهضر على راسي، انا عندي لو تيم كندير فيه 2 سيمين، يعني كتكون عندي واحد لا سيمين ديال ليكسبليكاسيون، لا دوزيام سيمين ديال لابليكاسيون. الوغ بروميير شوز ا فير اللي كنديرو هي اننا كنكتبوا لا دات ديالنا. انا بديت بلاندي لو 4 اكتوبر 2021، هادي غير دات درتها وصافي، غير باش يعني نوريكم كيفاش تعمروا كاي جورنال ديالكم. تما كاين نيميرو دو سيكونس، انا ما تنديرهاش لان كتكون خاصه بالاساتذه ديال الدوله. عندنا حنا لا سيمين بيداغوجيك ولا لي زونيتي. الوغ سيمين بيداغوجيك نيميرو 1، لو تيم بيان سور كنعمروا لو تيم اللي غادي يكون عندنا في هذيك لا سيمين. انا باغ اكزومبل درت ليكول، يعني هذا كنعمر من راسي، يعني مثلا ما شاداش المانيوال ولا شي حاجه، غير باش نعطيكم ان اكزومبل وصافي. هنا لوغير كاين اللي كيدير هنا مثلا 8 وصل 9 ولا هذا، انا كندير جو بريفير ندير لي مينوت. الوغ هنا درت 30 مينوت. غندير هنايا عندي ليكسبرسيون اورال، كاين اللي كيسميها اكسبرسيون اورال، كاين اللي كيقول ليها كال سي ا ال كومونيكاسيون اكت بلانغاج. الوغ غندير التسميه اللي كيسموها بزاف الناس اللي شائعه، غندير اكسبرسيون اورال، وتوجور كنكتب غير لي زينيسيال، يعني كندير او اكس اورال على قبل البلاصه عندي صغيره، ما يمكنش نكتب الكلمه كامله، الوغ كنختصر شويه. الوغ اكسبرسيون اورال او اكس بوين اورال. هنا كونتوني اي فورم دو طرافاي، يعني لي زاكتيفيتي اللي غادي ندير هذاك النهار. وباش نقول لكم واحد الحاجه، انا الكاي جورنال خصو يعمر لا في، بحال دابا انا عندي الاثنين، يعني غادي نعمرو الجمعه في العشيه، فهمتي؟ ما غاديش نعمرو لو جور ميم، توجور كندير لا في. وحاجه اخرى، ما كنعمروش توت لا سيمين. انا بزاف ديال لي زانسبكتور تيقول لي ما تعمريش لا سيمين كامله، لان باغ اكزومبل واحد النهار ما جيتيش ولا هذا، كتبقى داك لاكتيفيتي مكتوبه تما، الوغ خصك تكتبي ان عندك اون ابسونس، فهمتي؟ ليسونسيال. هنا عندنا لو تيم، توجور كنكتب لو تيم اللي عندي الفوق هو ليكول، وما ننساش لو نيميرو دو فيش. هذه بيان لا بروميير فيش بيان سور، الوغ غنكتب نيميرو 1. داكوغ. الوغ بيسكو سي لا بروميير فيش، كيف ما قلنا هنا لو تيم سي توجور ليكول. الوغ اوتوماتيكمون ابري لوغال كتجي عندنا لا ليكتور. وكيف ما كتعرفوا كاينين بزاف ديال لي ليكتور، كاينه لا ليكتور اكسبليكي، ليكتور دوكيومونتير، ليكتور سيلونسيوز، ليكتور ديكسيون، يعني كاينين بزاف. الوغ il faut préciser. وغالبا ابري ليكسبرسيون اورال كتكون عندنا لا ليكتور اكسبليكي، ça veut dire un texte اللي كنشرحوه للوليدات وكنشرحوا لهم لو كونتوني ديالو افيك لي مو ديفيسيل اي تو. بطبيعه الحال راكم عارفين الطريقه كيفاش كنخدموا لا ليكتور. الوغ هنا عندنا 30 مينوت في لا ليكتور اكسبليكي. هنا نسيت ما كملتش معكم في ليكسبرسيون اورال، ابري تيم كنكتبوا ايتاب، باردون نسيتها. الوغ هنا ليتاب اللي كنديرو بيسكون اي دون لا بروميير سيمين، غادي نديرو في لا فاز كومبروندر، يعني حنا ولا لا ديكوفيرت، يعني حنا باقيين في لا ديكوفيرت ديال لو سيبور، باقيين يلا كنكتشفوا هذاك لو ديالوغ، نعرفوا لي زوبجيكتيف ديال لوغال، باقيين حنا يلا في لا بروميير سيمين. الوغ لا فاز découverte. Après غندوزو لا ليكتور اكسبليكي. ليكتور اكسبليكي كنديرو هنايا اوبجي، يعني لو تيتر ديال داك لو تكست. غادي نختار عنوان عشوائي، جي شوازي فيف ليكول.
après l'objet غنديرو حتى هي غنديرو فيها l'étape. وكيف ما قلت لكم حنا باقيين في لا بروميير سيمين، يعني حنا عندنا في ليطاب ديال لا كومبريهنسيون، يعني باقيين كنشرح للوليدات هذاك لو تيكست لو كونتوني ديالو لي بيرسوناج، باقيين في لا فاز كومبروندر. Alors après la lecture كيكون عندنا un acte de langue. Alors هنا وما كنساوش لو نيميرو دو فيش، توجور لو نيميرو دو فيش، هذه هي لا بروميير فيش. Alors هنا après la récréation عندي قلت لكم un acte de langage. عندنا après l'expression orale lecture expliquée. دابا غندوزو غنديرو 45 minutes غنديرو par exemple la grammaire. نقدروا نديرو الفوكابولير ولا هذا، المهم انا غير درت لكم غير مثال. 45 minutes غنديرو par exemple فيها grammaire j'écris gramme ما تنكملش لو مو ندير البلاصه صغيره. المهم toujours غنديرو objet اللي هو le titre ديال la leçon. غنديرو par exemple les types de phrases مثلا. و ليطاب بيان سور اللي عندنا هنا هي ايطاب اكسبليكاسيون، يعني هنا يلا شرحنا الدرس للوليدات. كتبوا جو روتيان في لو كايي ديالهم. داروا عطيتهم مثلا لو دوفوار فهاد الدرس هذا غيدوه معاهم للدار. يعني حنا باقيين في لا بروميير ايطاب اللي هي اكسبليكاسيون. وهكذا غادي نكونوا كملنا لا بروميير سيمين ديالنا. دابا غندوزو لا دوزيام سيمين اللي غادي نوريكم حتى هي كيفاش تعمروها. وبيان سور ما تنساوش لو نيميرو دو فيش، ما نساوش نهائيا. الوغ هادي لا بروميير سيمين ها هي كتعمرتنا هكذا، كتكون خفيفه. انا ما كنبغيش نعمر كاي جورنال بزاف، ما كنبغيش نشارجي، لان هادوك جوج دي زاكتيفيتي. ها شنو غندير اليوم، فوالا ما كنبغيش نعمرو نشارجي بزاف ونعطيه اكثر من وقته. الوقت اللي غادي نعطي انا الكاي جورنال باش نبقى نعمر فيه بزاف بلا فايده، كنفضل نعطيه لافيش ديالتي باش نكتب داكشي اللي غادي ندير ونتعمق فيها ونفهم الدرس ديالي مزيان، وناخذ لو مانويال ونشوف داك لو تيكست اللي غندير ونشوف لي مو ديفيسيل ونفهم لو كونتوني ديالو. سي ميو انني نمشي نبقى نعمر في كاي جورنال بلا فائده. يعني كندير لو ستريكت مينيموم وصافي. هذه لا دوزيام سيمين. هنا عندي لو لاندي 11 اكتوبر 2021 لا سيمين بيداغوجيك غادي تكون نيميرو 2 بيسكو درنا الاولى نيميرو 1 هذه نيميرو 2. لو تيم بيان سور انا كي قلت لكم كندير لو تيم فيه 15 يوم، الوغ غادي يبقى عندي لو ميم تيم اللي هو ليكول. كنعاود نعمرو نكتب هنايا ليكول. بيان سور بيسكو درت لو لاندي يعني غادي يبقاو عندي لي ميم ديسيبلين، ولكن بيان سور بدي زيتاب لي ديفيرونت. ميم اورير 30 مينوت. لا ديسيبلين غتكون عندي ليكسبرسيون اورال اللي كنبداو بها دائما، كنبداو بليكسبرسيون اورال. غنعاود نكتب لو تيم توجور تيم ديالي اللي هو ليكول. و لو نيميرو دو فيش هذاك ستيلو الاولى اللي ما كانش كيكتب ليا مزيان، وقيلا ساليتو مع الدفاتر دابا خديت واحد اخر. الوغ لا فيش نيميرو 1 غنعمر لو تيم ديالي ليكول وغندوز ليطاب. الوغ ليطاب اللي كانت في لا سيمين الاولى هي لا ديكوفيرت، بيسكو كيكون عندي 3 سيونس ديال الاكسبرسيون اورال في لا سيمين. الوغ كملت انا ديك لا ديكوفيرت ولا كونسيبتواليزاسيون ري امبلوا. دابا كندوزو لي زاكتيفيتي. الوغ لا دوزيام سيمين كل واحد اشنو تيكون عنده. بالنسبه ليا انا تيكون عندي دي زاكتيفيتي اللي كاينين في الكاي داكتيفيتي كنبغي نخدمهم مع الوليدات. الوغ رياليزي لي زاكتيفيتي دو لا باج تيل تيل، بيسكو لي بروميير باج غادي يكونوا ما فايتيش 13 14 12 هما هادو. Du cahier d'activité, du CA, cahier d'activité, abréviation. Alors, réalisez les activités de la page 12 du cahier d'activité. C'est tout. غادي ندوز دابا la lecture expliquée.
توجور غادي نبدا بلوغير ديالي غندير فيها حتى هي 30 مينوت ليكتور اكسبليكي اوبجي توجور العنوان ديال لو تكست و ليتاب. l'étape هنا حتى هي غادي تكون ديفيرونت بيسكو دوزت لي 3 سيونس في لا بروميير سيمين. هنا عاود عندي دي زاكتيفيتي في الكاي داكتيفيتي بارفوا تيكونوا دي روبريك كاينين في المانيوال تحت لو تكست باغ اكزومبل جو ديكري لو تكست جاميليور ما ليكتور يكونوا دي روبريك هكذا ترافايي كل واحد وكيفاش كيخدم كل واحد بطريقه الخدمه ديالو. انا كنحاول نستغل الكاي داكتيفيتي هنا رياليزي لي كاي لي زاكتيفيتي دو لا باج يكون عندهم رابور بيان سور افيك لو تكست. باج 14 دو كاي داكتيفيتي وغالبا كتكون عندي واحد كنسميها انا ليكوت اكتيف كيكونوا دي كيسيون دو كومبريهنسيون كونسيرنون داك لو تكست. الوليدات كيسمعوا لو تكست كنخدموا لهم في السي دي كيسمعوه او ميم طون كيجاوبوا يعني بحال كديفلوبي عندهم داك لوديتيف فهمتي كيسمع وكيجاوب او ميم طون. alors كيما قلت لكم تيكون دي روبريك نقدر ندير باغ اكزومبل réaliser les activités de la rubrique telle et telle نسميها du manuel page telle et telle ولا page telle et telle du manuel. ندوز هنايا لا غرامير بيسكو لا بروميير سيمين كانت عندنا فيها ليكسبليكاسيون الوغ هنا غادي تجي اوتوماتيكمون لابليكاسيون. غنعمر لوغير ديالي بدا هو الاول غادي ندير 45 مينوت وغادي ندير لا غرامير. انا كيعجبني ندير لي ستيلو د كولور كيعطيو واحد المنظر زوين في الكاي جورنال كيعجبوني نستعملهم فيه ديما كنديرهم. alors هنا اوبجي لي تيب دو فراز بيان سور لو ميم تيتر لي تيب دو فراز. ندوز هنايا الايتاب alors هنا ايتاب ممكن كي اللي كيكتب هنا ابليكاسيون تو سامبلومون ان سول مو نكتب ابليكاسيون ou bien نقدر ندير faire un exercice sur cahier de classe نقدر نديطايي الا بغيت نعطي لي ديتاي. انا حتى هاد الكلمه ديال الابليكاسيون كتجيني جينيرال حتى في الكاي دي زيكزارسيس ولا كاي دي كلاس كل واحد كيفاش كيسميه ما تنديرش ابليكاسيون كندير لا دات والعنوان ديال الدرس وكندير ليكزارسيس باش حتى شي واحد قلب داك لو كايي يعرف ان داك ليكزارسيس ديال هذاك الدرس. اما ملي كنكتب غير ابليكاسيون الفوق ما كنعرفش خصني نقرا لي فراز عاد نعرف اش من درس هذاك. انا هذا سي مون افي وكل واحد والخدمه ديالو كل واحد كيفاش كيدير. بون هذا هو الكاي جورنال ديالي بلي 2 سيمين سيمين ديكسبليكاسيون سيمين دابليكاسيون. نتمنى نكون فتكم ولو غير بالقليل يعني بتجربتي المتواضعه. هذا هو الكاي جورنال ديالي هكذا تنعمرو انا هذه ما فاصون دو فير. كنتمنىكم ديروا لايك واشتراك في القناه الى عجبكم الفيديو بطبيعه الحال.